جل جلالك يا كريم، أنت الكريم وأنت أرحم الراحمين. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمد رسول الله صلى الله عليه وآله. أشهد أن محمد رسول اللهم صل على محمد وآل محمد. أشهد أن عليا ولي الله أشهد أن عليا أمير المؤمنين وأبناءه المعصومين بالحق حجج الله صلوات الله عليهم أجمعين. حي على الصلاة. حي على حي على الفلاح. حي على حي على خير العمل. حي على خير العمل. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم كن لوليك الحجة
بن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا